السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا إخواني الأخوات، مرحبا بكم، مرحبا في فيديو جديد ونهار جديد مع أخوكم مول ماسك. أهلا وسهلا ومرحبا بكم، وإن شاء الله أتمنى هذا الفيديو يلقاكم في صحة جيدة أخوتي، تكونوا مزيانين فرحانين يا الإخوان يا المتتبعين الزوينين. أهلا وسهلا. المهم الإخوان، كما كتعرفوا الإخوان على مول ماسك ديما معكم بالجديد. اليوم جبتكم واحد الفيديو جديد. هذا الفيديو هذا إن شاء الله خذوه كنصيحة للشباب. الشباب ردوا بالكم، الشباب ردوا بالكم، ردوا بالكم، ردوا بالكم بزاف. الشباب اللي هو مع المدرسة، مع القراية، مع الخدمة ديالكم، تهلاو ليا في الوالدين. بعدوا الإخوان، الشباب بعدوا من هذيك التبليات، البلية بعدوا منها، حاولوا ما أمكن تبعدوا. اللهم الله يحفظنا من البلية، الله يعفو علينا كامل الإخوان. دول شوف الإخوان، هذه كنصيحة للشباب. هاد الجارحة اللي خرجت دابا، ولا هاد الموضوع راه دار ضجة في المغرب، أي واحد ولا بزاف الناس كيهضروا عليها، دمروا الشباب، دمروا العائلات. عرفتوا باش؟ ردوا بالكم معايا، عرفتوا باش ولا ما عرفتوش؟ الشباب بهذيك الماء حياة، هذيك الماء الماء حياة ولا سميتو، هذيك الماء الحياة ولا الماء الحياة، هذيك راه مصيبة، راه كيديروا فيه السم، السم. شوفوا في هاد الأيام شحال ماتوا منها، ماتوا بزاف، دمروا العائلات مسكين، وخلاو تسمى الوالدة ديالهم كتبكي عليهم. الشباب اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله، بعدوا من هاد البلية. وشوف شوف شوف الاخوان، والله العظيم فين سمعتها دابا؟ ثانية، ثانية، ثانية. شوف، شوف، شوف الاخوان، شوف كيفاش كيموتوا. هذيك الماء الحياة راه سميتو، راه السم كيدير فيه السم، ما فهمني ولا السم باش زعما داير بحال الشراب، هذا ماشي الشراب، هذا راه السم كيصنعوه هما، اي واحد يقدر يصنعو. ولا واش كيكثروا فيه السم باش يذوقوا مزيان. ومن بعد شوف شحال الناس قتلوه، ماتوا. شوف، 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 اسمعوا، اسمعوا. والله يوقع مع هاد الناس، والله يصبر الاسرة ديالهم. هذا اللي باع لهم هذا السم دمر هاد الوليدات هادو بمعنى الكلمة، دمر كلشي، كلشي، كلشي دمر. هذا دمر. كاين اللي مات في الثاني 3 ايام عاد جابوها 3 ايام وهو ميت. دابا عاد شي كيقول شي، انا ماشي انا شي كنت معاهم، انا من تحت خويا كنجي كنخرج هنا، هذا كيقول لي مات لي خويا 3 ايام، هذا كيقول لي واحد جوج طردقوا من عينيهم ماتوا، ومن عينيهم طردقوا ماتوا. قسما بالله انا ما شفتهمش، ولكن شوف الاخوان، السم كيبيعوا السم والشباب كيشربوا بحال زعما كيبيعوا الشراب. هذا ماشي الشراب، هذا راه السم كيديروا فيه السم، اي حاجة كيديروها فيها. شوف شحال الناس دمروا الاخوان. شوف، سمعوا، سمعوا. قالوا لك عندنا عينين طردقوا. حتى واحد السيدة قالت لنا واحد طفاولوا العينين ديالهم، مابقاش كاين اللي عمى شادو الشبكة ديال راسو، راه خايز زعما اش غنقول لك، ما شاء الله. كاين واحد الارتيال ما تصورش، ما تصورش اخي، دابا تبكي بالدم، تبكي بالدم، تبكي بالدم، تبكي بالدم. الا كان فيك احساس وكان مسلم وكاخوك وكا غتموت وكا الدنيا ما دايما حتى واحد، راه دار لا دار لها، الدنيا راه ما دايماش، راه الخير غيمشي للقبر والله. اش شفت الاخوان، الدنيا ما دايماش وانت كتشرب الماء الحي، راه السم، السم الاخوان. هاد الماء. استنى. All right. Louis Gold. I played this game and I got ها كيشربوا الماء الحي باش يسكروا. شوف كيش هاد الماء اللي كيشربوه راه السم، السم كيديروا فيه السم، اي حاجة كيديروا فيها. احذروا، احذروا الشباب والله العظيم، بعدوا، بعدوا. شوف شحال عائلات دمروا والله العظيم. شفت دابا، شفت عائلات بزاف دول. ورا شوف واحد. قال لك واحد عينين خرجت له، عينين كيطيحوا، voilà. السم راه ما نعرف اي سم كيديروا فيه، وانتم كتشربوه. الشباب، اتقوا الله، هاد الشيء راه خطير. اجي نسمعوا عاود. شوف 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 شوف. استنى استنى، ارى الشيخ، هادشي بزاف اللي هو. شوف، ارى كيديروا السم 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 السم. ما بغيتش نوري لكم كيفاش كيتخدم، mais ارى الشباب، اراهم يجي شي شاب يخدمها هكاك، كنت ولا ما بغيتش نقولها لكم. لا لا، راه كاين ماشي الاخوان، ردوا بالكم، ردوا الشباب، ردوا الشباب. وخصنا نهضروا مع الشباب ديالنا، مع وليداتنا، بعدوا من البليه، بعدوا من البليه. خصنا نجلسوا مع ولادنا، نقول لهم هذه بعدوا منها. البلية اصلا كاملة كامله، اي بليه، اي واحد شي عندك قال لك جرب، لا ما تجربش. اي حاجة غادي تدمرك ما ديرهاش. باش ما تقوليش غادي بغيت غير نجرب، هذيك التجربة صافي، غير تجرب واحد مرة بقات فيك. اي مخدر، اي حاجة كاينه على هاد الارض، بعدوا منها، بعدوا منها. بقاو مع الصلاه، الصلاه الاخوان، القرايه، الرياضه، ولا وانتم تكونوا مزيانين، منشطين ديما مزيانين، وتهلاو ليا في الوالدين، الوالدين ولا، وسمعوا لوالديكم. الا قال لك الوالد ولا الوالدة بعد من تماك، بعد ما ديرش الهضرة تاع صاحبك ولا صاحبتك، هادوك غادي يخرجوا عليك. المهم هو تسمع لوالديك، النصيحة المهمة اللي يعطيك الوالد ولا الوالده، هادوك اللي تتبع. الاخوان ردوا بال، هذه كانت نصيحه، واحد الفيديو صغير بغيت ننصح بها الشباب ديالنا. الشباب ردوا البال، بعدوا سميتو هذيك الماء الحي، حي الماء ولا الماء حي، المهم السم في السم وصافي. يلا سميتو الماء الحي، ماء الحياة، بعض كيكتبوها ماء الحياة. هادي باش من ماء الحياة، هذا الدمار، هذا الماء الدمار. الا بغيتي تدمر شرب هذا السم، الله يحفظ. وشوف الاخوان فوقاش نردوا البال. واحد مرة يخرجونا هذا الماء السم، واحد المرة تخرجنا هذيك البوفه ولا ما نعرف سميتو، وحنا غاديين فيها وغاديين في البلية. اتقوا الله، نرجعوا شوية لله، اتقوا شوية الله، نبعدوا من هذه البليات، نبعدوا، نضربوها الرياضة والصلاة، اللي يقرا كيقرا واللي خدام خدام، وتهلاو ليا في الوالدين، ديروا سمعوا لوالديكم وتكونوا مزيانين وتمشيو بعيد في الحياة. تقول لا، واش تشرب نتايا، واش تشرب الماء الحي غادي تردك البال، هذه غادي تدمرك، هذه اذا شربتيها راه تدمرك. اتقوا الله. قول لا صحابك اش شربتي اليوم، واش غير تجرب اخويا صافي مشيتي، حيت هما كيديروا فيها هذيك السم، السم الله اعلم واش كيديروا فيه. اي سم على بالك ميكرو كيدخلوه باش تدوخ، باش تشرب شوية تدوخ شوية، فهمتي ولا لا؟ غادي تدوخ. علاش بغيتي تدوخ؟ قال لك باش ننسى شوية المشاكل. هذا الا شربتيه غادي يزيد عليك المشكل على المشكل. المشكل الاخوان، خص الشباب اكثر كتهضر مع الشباب، نصيحة للشباب، الى عندك المشاكل الشباب خصك ترجع لله، الله اللي غادي يفك لك المشاكل. دعاء، الصلاة، تقرب الى الله اكثر، الحمد لله غادي تفك المشاكل ديالك. باش تقول انا نشرب الماء الحي يفك لي المشكل، هذا غادي يدمرك، باش يزيد لك يقلع لك المشاكل، يزيد لك المشكل على المشكل، الحمد لله هو يديك حتى الموت. ايوا شوف كتديو بيدكم الى الموت. وانت شاب صغير ما شاء الله، خصك عاد تخدم على الوالدين كبار، عندك بزاف الطموح في الحياة، وانت يا تجيك وتقتل راسك بهذا الماء الحي. اودي اتقي الله الشباب، اتقوا الله. هذه كانت نصيحة صغيرة، ان شاء الله توصل هذا الفيديو صغير يوصل الشباب يردوا البال، اتقوا الله، بعدوا من هذيك البلية. اللهم يبعد علينا البلية كامل يا الشباب. فهمتوا ولا؟ تهلاو ليا في الوالدين الشباب ديالي. كان فيديو صغير، ان شاء الله نتمنى هذا الفيديو تفرجوا من الاول حتى الاخر، ولا عجبوا الفيديو اكتبوه لي في commentaire، ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيوه بزاف وتعطيو لي اللايكات اللايكات الاخوان بزاف. ومول الماسك معكم ديما بالجديد، صحيح. يلا تهلاو ليا في روسكم، ومول الماسك ديما معكم بالجديد بالجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.